إلى أمتي العربية، الحلم والواقع، وإلى الشعر العربي ضميرها الحي، وإلى معلمين الأوائل أصحاب المعاجم والمختارات، وإلى الشعراء العرب رسل التنوير والثقافة والتقدم، وإلى جمهورنا الحبيب أهدي هذا المعجم عبد العزيز سعود البابطي. إبراهيم عمر الأمين. ولد الشاعر إبراهيم عمر الأمين عام 1919 في بربر بالولاية الشمالية بالسودان. أكمل دراسته بكلية جوردون التذكارية بالخرطوم قسم الهندسة المدنية عام 1939، ثم عمل بمصلحة الأشغال في الخرطوم وكردفان ودارفور، ثم التحق بإدارة مشروع الجزيرة، ثم صار كبير المهندسين المعماريين، وعاد إلى الأشغال مرة ثانية وعمل بالجنوب، ثم عمل مع الحكومة المحلية ومع شركة بلجيكية في بناء المصرف العربي بالخرطوم، ثم بجدة لمدة سنتين ونصف، ثم عاد إلى السودان مرة أخرى. شارك في الاحتفالات الشعرية العربية في الخرطوم والقاهرة وغيرهما. من دواوينه الشعرية تحت اللواء الشعر في قلب المعركة عام 1991. من مؤلفاته رجال خالدون. يقول الشاعر إبراهيم عمر الأمين في قصيدة بعنوان مخلوق لأهواك: أهواك لا عن رضا أو عن طواعية مني، ولكنني أهواك أهواك أهواك، أهوى بك الآمال ناضرة، والعيش مبتسما، والحسن ضحاكا. حسبت ورد الهوى زهرا يطالعني، لكن تبينته جمرا وأشواكا. حاولت جهدي أن أحيا بلا أمل، وأن أعيش بلا ماض وأنساك. وقلت أقصيك عن سمعي وعن بصري، فلا أحن ولا أصبو للقياك. لكن ملأت فجاج الكون في نظري، فكل ما فيه مقرون بمرآك. في الشمس مشرقة، في النار محرقة، في الحسن، في النور، في الأزهار عيناك. في كل شيء وفي قلبي وبين دمي أحس حبك، أحس حبك مشبوبا وألقاك. حاولت أسلو فلما لم أجد سببا، علمت أني مخلوق لأهواك. وعدت ليس سوى حبيك لي أمل، ولا طموح لدنيا غير دنياك. رضيت كل الذي ألقاه من عنة، إن كان هذا الذي ألقاه أرضاك. أهواك مقتربا، أهواك مبتعدا، ولست أكذب لا أهواك مشراكا. أريد قلبك لي وحدي أفوز به، وليس غيري من يحيا بدنياك. أريد وجهك لي وحدي أفوز به، وليس غيري
من يحيا بدنياك. أريد وجهك لي وحدي، فلا نظر يرقى إليه ولا عين تملاك. أريد وجهك غضبانا إذا نظرت لك العيون، فلا تبدو ثناياك. وكم تمنيت أن تبقى أصم فلا أقول ناجيت مخلوقا وناجاك. يغار بعضي من بعضي عليك، فلا ترضى عيوني لآذاني بنجواك. يود قلبي لو أضحى مكان فمي، متى لثمتك أو قبلته فاك. أهواك بين ضلوعي لا تفارقها، وما بها غير خفاقي وإلاك. وكم تمنيت لو أني أصير هوى حتى أسير فأحيا في حناياك. سبحان ربي سواني عليك هوى، وأنت من رقة تنساب سواك. يهنيك قد عدت إبداعا وأغنية، الله سواك وإبراهيم غناك. وأنت صرت جميع الكون في خلدي، وعدت حورا وولدانا وأفلاك. أخال ربي أغراني أحبك لا أسلو، وأنت بهذا الهجر أغراك. حتى يظل فؤادي فيك مفتتنا، لكي يصور للأجيال معناك. لا تقصني غير ما ذنب ولا سبب، فالله من خافقي يا حلو أدناك. وأنت علمتني أهواك مندفعا، فعد وعلم فؤادي كيف ينساك. وما خلقت بهذا الحب أعرفه، لكن به حدثت عيني عيناك. جعلت شعري دعاء أرتجيك به، وما شدوت بهذا الشعر لولاك. متى رجعت لمحرابي ألوذ به، جعلت تسبيحتي أهواك أهواك. أهواك لا عن رضا أو عن طواعية مني، ولكنني أهواك أهواك. وفي قصيدة بعنوان دلامي زحلة الجبال، يقول الشاعر السوداني إبراهيم عمر الأمين: أذعت في الشعر خفاقي وأنفاسي، وصغت للحسن دفاقي وإحساسي. وعشت في الناس لا روحي تشابههم، وليس نبراسهم في العيش نبراسي. مقياس آمالهم ما يستلذ به من النعيم، وهذا ليس مقياسي. قلبي يحن لما يحيي مشاعره في غير بنت الطلا واللحم والكاس. لكن دنيا بني الإنسان قد عجزت وأفلست من طلابي شر إفلاسي. حتى نزلت بدلامي
فعاودني حسي ومست لآلامي يد الآسي، كأن في كل ركن من جوانبها حفلا أقيم لأفراح وأعراس. سهل طليق تكاد العين تحسبه خلقا من النور أو جسما من الماس. رقت حواشيه واخضرت جوانبه وبات يرفل في وشي له كاسي. هذه يد الله قد صاغت محاسنه وزودته بما أعيا يد الناس. تبدو الجبال وقد قامت مبعثرة تطوق السهل في توزيع حراسي، كأنها موكل بالسهل يحرسه فوزعت نفسها في شبه أقواسي. والماء من بينها ينساب تحسبه دموع عاشقة في وجه قرطاسي، وأورقت فيه أشجار منوعة كأنما وزعتها كف غراسي. هذه على تلك قد مالت تسر لها شوق الأحبة في نجوى وإيناس. مدت إلى الصخر أيديها تعانقه وظل في صمته كالزاهد القاسي.